كتبدا القصة بواحد الراجل شاد عود ديال الوقيت شاعل في يدو، والمشهد من وراه في المدينة بالليل. من بعد كتبان واحد المراة طايحة قدام واحد السبيطار، وكيخرج واحد الفرملي باش يكمي واحد الكارو، كيشوفها وكيدخلها لداخل باش يعتقوها. فرمليات كيسولوها شكون دار فيها هاد الحالة، وهي كتفيق وكتغيب، ولكن هي قادرة تقول غير سميه وحده، كتعاودها بشوية: نيك نيك. في واحد الموتيل كيفيق واحد الراجل وكيسوق طوموبيلته في المدينة، وكيوقفوه في واحد ال barrage ديال البوليس. من بعد كنشوفوا واحد الراجل داخل البيرو ديال واحد المستشار واللي سميتو نايك وايلد، كيهضر مع واحد السيد سميتو بينكي اللي كيبان بحال شي محامي كيقرا لنيك الميساجات ديالو. كيتضح ان الراجل اللي كان كيقلب على نيك سميتو سايروس. سايروس كيقول نيك باللي خاصو حارس شخصي، وكيسولو على المؤهلات ديالو. نيك كيبدا يسرد ليه بزاف ديال المهارات والخبرات اللي عنده، وفي الاخر كيقول ليه باللي هو اكبر كذاب، وهذا الشيء كيخلي سايروس يضحك. كيتفاهموا على الخدمة، وسايروس كيعطيه العنوان ديالو والوقت فاش يتلاقاو. من بعد هذا الشيء نيك كيمشي لواحد البار وكيتلاقى مع واحد ال cliente قديمة اللي سميتها اوزغود، كتشكرو على خدمته وكتخلصو. نيك كيرجع ليها النص ديال الفلوس، وهذا الشيء كيفرحها بزاف، وكتوعدو باللي غتصيفط ليه message من اتلانتيك سيتي. كتبدا واحد المراة كتعيط لنيك بزاف، وكتصدق هي هولي، ديك المراة اللي لقاها قدام السبيطار. كيتلاقاو وكتعاود ليه شنو طرا ليها، كيفاش تغتصبات وتلحت قدام السبيطار. كتعطيه الفلوس على حسب الساعة ديالو، ولكن هو كيرفض ياخذهم. كتقول ليه باللي بغات ترفع دعوه على داك الراجل اللي دار فيها هذا الشيء، ولكن نيك كيقول ليها راه ماشي محامي ولا بوليسي. كيسولها على لوطيل فين وقع لها داك الشيء، كتقول ليه سميتو جولدن ناكت. نيك كيتلاقى مع شي حد كيعرفو في داك لوطيل، وهاد خينا كيخبرو باللي الراجل اللي كيقلب عليه هو داني دي ماركو، واحد الطلياني ساكن في الجناح 3506 وعنده جوج ديال الحراس الشخصيين، وكيحذروا منه. نيك كيعيط لهولي وكيخبرها بالمعلومات. من بعد كتعيط هولي لنيك وكتعاود ليه التفاصيل اكثر على شنو وقع ليها. كتاكد ليه باللي المشاعر الزوينة اللي كانت كتقول ليه بصح، وباللي كتبغيه ووقفت معاه في الاوقات الخايبة، وكتعاود تاكد ليه باللي بغات دير دعوه بداني. نيك كيمشي يجيب سايروس من لوطيل ديالو، كيديه في جولة في الطوموبيل في المدينة. سايروس كيعلق على الصداع اللي في المدينة، ولكن كيقول ليه ماشي مشكل. من بعد نيك كيمشي لدار هولي وكيقول لها المعلومات اللي لقى على داني، وكيتمنى ليها حظ زوين في القضية، ولكن كيواجهها باللي هي كذابه وما معولاش بصح دير دعوه بداني. هو اللي كتبدا ترغبو باش يعاونها. نيك كيفكر في الخطورة ديال الوضع وكيسولها الا قتلوني وانا كنعاونك شنو غديري؟ كتجاوبو انا غنحسن عليك شي ايامات. نيك كيقرر يتصرف بوحدو وكيمشي للوطيل جولدن ناكت، كيدق على الجناح ديال داني وكيقول للحارس باللي هو صاحب بيبي، شي شخصية معروفة في البلاد. الحراس كيخليوه يدخل، كيلقاو داني في البانيو. نيك كيجبد ليه موضوع هولي. داني كيغضب، كيعاير هولي وكيتهم نيك باللي هو الجبان ديالها. كيدير راسو بحال اللي غادي يخلص نيك على قلة الاحترام، ولكن كيجبد عليه فردي مسدس، كيهدو كيجبرو باش يبدا يمدح فيه. ملي نيك ما كيعجبوش الحال، داني كيامر الحراس ديالو باش يضربوه، وهما خارجين به نيك كيهاجم الحراس بواحد الحرفية كبيرة، كيستعمل كارطه بنكيه باش يجرح واحد فيهم، وكيضرب الاخر بضربه براسو. داني كيتيري عليه، ولكن نيك كيلوح عليه الكارطه. داني كيفقد التوازن ديالو كيطيح. من بعد نيك كيتلاقى بهولي وكيقول ليها خاصها تهرب من المدينة دابا. نيت كيعطيها الفلوس باش تعاون راسها. في الاول كترفض، ولكن في الاخر كتاخذ النص. كيشوفها غاده وكيرجع للموتيل ديالو. من تما كيمشي لواحد الكازينو وكيبدا يلعب القمار، كيبدا يربح بشكل خيالي، وكيجي عنده سايروس باش يونسو. نيك كيبقى يلعب حتى كيربح اكثر من 50,000 دولار. باش كيكونوا في البار، نيك كيقول لسايروس باللي ناوي يغادر لاس فيغاس، ولكن فجأة كيغير رأيه، كيرجع لطابلة القمار وكيغمر فلوسه كاملة 525,000 دولار في ضربة واحدة، على امل يربح الفلوس اللي تخليه يعيش حر بلا ما يرجع لاس فيغاس، ولكن كيخسر كلشي. نيك كينهار في الحمام ندمان على القرار اللي خدا. كيفيق كيلقى سايروس حداه. سايروس كيعترف ليه باللي كان عارف كلشي على الماضي ديالو قبل ما يخدمو، وكيقول ليه باللي بغى نيك يعلمو كيفاش يتغلب على الخوف. في هذه اللحظة كيجيو رجال داني للبار باش ينتقموا من نيك. نيك كينازل معاهم بواحد الشراسه وكيغلبهم كاملين قبل ما يوصل الامن. البوليس كيديو نيك باش يتلاقى مع بيبي الشاف ديال داني. بيبي كيسمع القصة من عند داني ومن عند نيك. نيك بواحد الذكاء كيسول واحد السؤال اللي كيفضح الكذوب ديال داني. بيبي ونيك كيضحكوا، وبيبي كيامر داني باش يمشي في حاله، وكيأكد لنيك باللي حقه غيوصلو. في المشهد الاخير نيك كيتلاقى بسايروس في واحد ال restaurant. نيك كيعترف باللي هو مدمن على القمار. سايروس كيعطي لنيك واحد ال cadeau ديال الوداع، جواب فيه شيك ديال 50,000 دولار وتذكره ديال الطيارة. سايروس كيقول لنيك باللي هو صاحب مزيان وكيتمنى ليه عيد ميلاد سعيد. نيك كيخرج من ال restaurant، كيسوق طوموبيلته خارج لاس فيغاس مع غروب الشمس باش يبدا حياة جديدة. وحتى لهنا كتسالي القصة ديالنا. ما تنساوش subscribe وشي تعليق، ولا كانت شي ملاحظة. دوزو بخير، السلام عليكم.